هذه داخله في البرنامج تاعنا تاع المنتخب الوطني، وهذه فرصة لكي نشوف اللاعبين اللي انتخبوا في هذه المرحلة هذه. نتمنى ان شاء الله ان تكون مقابله في المستوى وتعطينا نظره على اللاعبين اللي احنا ننتظر منهم رد فعل ايجابي لكي ممكن يقدروا يقدموا الشيء اللي ننتظروا منهم لكي يعزوا الفريق الوطني. match amical هذا contre رواندا اللي حيكون ان شاء الله، كما يقول لك بينه وبين ان شاء الله الفريق المحلي هذا، ان شاء الله نتعاونوا كاع ان شاء الله باش نجيبوا نتيجة ايجابية ان شاء الله. احنا l'équipe on s'est bien préparé. الحمد لله، on a bien travaillé durant ces quelques jours. إن شاء الله، voilà, maintenant, comme il a dit l'entraîneur, on va là-bas pour gagner, إن شاء الله. On va essayer d'appliquer ce qu'on a travaillé durant les jours à Sidi Moussa. Voilà, إن شاء الله، فيها خير، إن شاء الله.